السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مين قال بقى لو عندنا حتة لحمة مفرومة صغيرة ما نقدرش نعمل بيها الغدا؟ النهاردة عملت الغدا بأقل من ربع كيلو من اللحمة المفرومة وكان طعمه حلو جدا. حاجة كده بجد هتشرفك وهتبقى طعمها حلو وهتعجب أي حد ياكل منها. تعالوا بقى مع بعض نعمل الوصفتين اللي أجمل من بعض. هنعمل طاجن رز كده معمر وهنعمل جنبه صينية بطاطس باللحمة المفرومة. هتعجبكم قوي. يلا بينا نبدأ الفيديو بتاعنا، بس في البداية نصلي على سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. ولو لسه ما اشتركتوش في القناه يا ريت تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس، وما ننساش طبعا اللايك. اول حاجه بقى، انا كان عندي ربع كيلو من اللحمه المفرومه. ابتديت ان انا اجيبها كده وهبتدي ان انا اعمل بيها صينيه بطاطس حلوه جدا. اول حاجه هنحط بقى على النار كده طاسه او صينيه على النار، وبعد كده هنحط عليها بقى عندي شويه من الزيت. مش هنزود طبعا لان طبعا اللحمه اللي معايا فيها نسبه دهون، فعشان الوصفة بقى ما تبقاش تقيلة كده هنحط بس شوية من الزيت. وعندي بقى شوية يعني معلقة صغيرة كده برضو من السمنة أو الزبدة. بتفرق طبعا في الطعم، بتخلي طعمها حلو جدا. بعد كده بعد ما بدأت تسخن بقى كويس، ننزل بقى باللحمة بتاعتي، اللحمه المفرومه بتاعتي. طبعا انا معليه النار عشان ما تبقاش طبعا اللحمه ما تنزلش السوائل بتاعتها، فانا معليه النار شويه. وبعد كده هننزل بقى بعد ما نزلت باللحمه المفرومه بتاعتي، هنبتدي ان احنا بس نحاول ان احنا نفككها شويه. وعندي بصلتين بقى متوسطين كده برضو قطعتهم لقطع صغيره. يعني نحاول بقى ان احنا نعمل نشوح البصل واللحمه دي في صينيه تكون واسعه شويه، عشان طبعا كلهم يستووا في نفس الوقت. وطبعا دي تاخد لون ودي تاخد لون يعني. بس انا بص، وبعد كده هننزل بس الاول بفصين من التوم. نبدأ بس نشوح كده على جنب كده التوم والبصل. اول ما هنحس ان ريحتهم بدأت تطلع هنبتدي ان احنا نقلبهم مع اللحمة على طول بالشكل ده. طبعا بدأت تاخد اللون اللي هو الذهبي شوية، وبعدين ابتديت ان انا بقى اقلب عليهم البصل ونشوحهم مع بعض. نعمل بقى العصاج بتاعنا العادي زي ما بنعمله. وبعد كده بعد ما اتشوحت كويس بالطريقه دي هننزل بقى بشويه بهارات وشويه توابل. وعايزه اقول لكم حاجه، ان انتوا ممكن تحطوا برضو في المرحله دي ممكن نحط فلفل اخضر، بس انا ما حطيتش فلفل اخضر. وبس برضو يعني بيبقى اضافه حلوه، بس ما كانش عندي بصراحة. وبعد كده تعالوا بقى ننزل بشوية توابل جاف. حطيت بقى معلقة صغيرة من الفلفل الأسود، وبعد كده معلقة صغيرة من البابريكا. وبعدين هننزل بقى عليهم طبعا بنص معلقة من الكمون ومعلقة من الكزبرة الجافة. يعني كل التوابل دي عايزة اقول لكم بقى بتخلي الريحة حلوة قوي، وخصوصا بقى لما نيجي نقلبها على النار وهي لسه يعني في الزيت كده. تحسوا بقى السمنة والزيت لما تيجي تشوح كده وتحمص معاكم التوابل دي هتديها ريحة حلوة قوي. وبعد كده نحط بقى الملح بتاعنا ونديها تقليبة كويسة. طبعا في ناس بتحب تحط جوز الطيب مع الوصفة دي او مع اللحمة دي، بس انا بقى ما حطيتش جوز الطيب، انا حطيت معلقة من البهارات اللحمة. تمام. وهنقلب بقى تقليبة كويسة كده ونشوح بقى الكلام ده كله كويس جدا. اول ما يبدأ ياخد اللون بقى اللي هو الغامق شوية كده، اللون العصاج العادي بتاعنا بالشكل ده. انا طبعا بقى في المرحله دي ضربه بقى طماطم حوالي كده على حسب طبعا الكميه اللي انتوا هتعملوها. يعني عايزه اقول لكم ان ممكن تعملوا بالشويه دول كده 2 كيلو من البطاطس. يعني كل واحد بقى على حسب اللي هو عايز يعمله. فانا استخدمت بقى كده 4 طماطمات كده او 5 طماطمات على الصينيه اللي انا هعملها دلوقتي. وبعدين ابتديت ان انا اضربهم في الخلاط كويس. وبعد ما ضربتهم بقى في الخلاط بقى عصير طماطم انزل عليهم بقى على العصاج وابتدي ان انا اقلبهم. بس مش هننسى بقى ان احنا نزود شوية مية لان انا عايزة فيها سوائل، عشان طبعا نسوي البطاطس بتاعتي. وبالشكل ده هنقلبها بقى ونسيبها بقى تغلي على النار شوية. اول ما هتبدأ تغلي على النار، عشان طبعا ما تاخدش وقت في الفرن مع البطاطس وتبقى يعني ايه قبل ما تيجي تغلي، فيبقى احنا هنغليها على النار ونحطها بقى على البطاطس مباشرة. بس في البداية هنزود بس شوية اضافات تانية. وهي طبعا مش هننسى البطاطس طبعا بتحب ورق الغار. ورق الغار بيبقى حلو جدا في البطاطس. آه، هنحط بقى ورق الغار كده ونديها تقليبه ونسيبها بقى على النار شويه. تمام. بعد كده بقى انا عندي بقى بعد ما اتسبكت بالشكل ده، بصوا هي ما اتسبكتش قوي، هي غليت بس ما اتسبكتش. بس طبعا السوائل فيها كتير عشان طبعا زي ما قلت لكم تساوي البطاطس. تعالوا بقى البطاطس بتاعتي، انا جبت بطاطس بقى وابتديت ان انا اقطعها بالشكل ده، تكون يعني السمك بتاعها كده كويس جدا. ابتدوا ان انتوا تقطعوها بالشكل اللي انتوا عايزينه وبالسمك اللي انتوا عايزينه. هي بتختلف بس في التسويه ومده التسويه في الفرن. بعد كده بقى هننزل بالصلصه اللي احنا عملناها مع اللحمه المفرومه بالشكل ده كده.
هبتدي ان انا اجيبها وهي سخنه، طبعا انا مشغله الفرن. هبتدي ان انا انزل بقى بيها كده. عايزه اقول لكم طعمها حلو قوي يا جماعه، بجد هتعجبكم قوي، مع شويه سلطه مش عايزين اكتر من كده، وشويه مخلل، وهتبقى الاكل حلوه جدا. مش شرط الحاجه تبقى فيها لحمه كتير، بس بتدي طعم حلو، لو اقل كميه لحمه بتدي طعم حلو قوي. هناخدها بقى بعد كده، هننزل برضو بشوية من البقدونس او الكزبرة الخضراء، برضو بتدي ريحة حلوة جدا وطعم حلو. لو برضو عود شبت كده بيفرق برضو في الطعم. نديها تقليبة كده. وبعد كده عايزة اقول لكم برضو حاجة، ان انتوا ممكن تحطوا معلقتين صلصة لو انتوا حابينها تبقى البطاطس حمراء اكتر من كده، ممكن نحط معلقة من الصلصة. بس انا يعني فضلت ان انا اسيبها كده بطبيعتها يعني. والطماطم بتبقى حلوة برضو، بتخليها حمراء. تمام. هناخدها بقى نحطها في الفرن. طبعا انا مشغله الفرن ومشغله الشوايه. نحطها في الفرن بقى. وفي المرحله دي قبل ما نحطها في الفرن، تعالوا نعمل جنبها طاجن رز معمر كده، يبقى طعمه حلو. اول حاجه ابتديت ان انا اجيب الرز وغسلته كويس جدا لحد ما تبقى الميه بتاعته صافيه قوي، علشان طبعا الحاجات البيض دي بيبقى نشا، فبتخلي الرز معاكي معجن. وبعدين هننزل عليهم بشويه من الزيت كده، معلقتين 3 من الزيت. وبعد كده عندي معلقه من الملح، وبعدين طبعا على حسب بقى كميه الرز بتاعك. انا طبعا الطاجن ده انا عاملاه سايبه حوالي كده عقلتين او 3 عقل من صوابعك كده، يبقى في مسافه فاضيه، علشان هنحط فيها الحليب، وعشان الحليب لما يجي يغلي في النار ما يفرش وينزل في البوتاجاز ويبهدل الدنيا، فبنسيب مسافه كده شويه عشان يستوي براحته. وبعد كده ننزل بقى عليهم بمعلقه مكعب من الزبدة، معلقة سمنة بلدي، معلقتين قشطة. يعني بصوا بقى، ابدعوا براحتكم، اي حاجة موجودة عندك حطيها، بس بجد بيخلي طعمه حلو جدا. وخصوصا بقى شوية الرز اللي بيبقوا تحت دول بيبقى طعمهم حلو قوي. ويا سلام لو اتحمروا شوية في الفرن واخدوا لسوعة كده، بيبقوا بيتخانقوا عليهم. بعد كده بقى نزلت زي ما قلت لكم معلقة من السمنة ومعلقة من الزبدة. وبعد كده هننزل برضو بالقشطة اللي هي وش اللبن، لو في وش لبن ممكن تنزلي تحطيه، او لو ما فيش ممكن تجيبي علبة قشطة، او لو ما فيش خالص ممكن تستخدمي حليب كامل الدسم. وكل الاوبشنات دي متاحة عندك، اللي انت عايزاه تحطيه حطيه. انا حطيت بس مكعب من القشطة دي، كنت حطاه في التلاجة. وبعد كده عندي الحليب بتاعي. الحليب ده انا مستخدمة فيه برضو كمية مية، مش كله حليب عشان بس الامانة. وبعد كده هننزل بقى، اهم حاجه ان احنا نغطي الرز بتاعنا. بصوا، ابتديت ان انا بس انزل، يعني احاول ان انا على قد ما اقدر كده ما اوصلهوش لفوق قوي، اسيب برضو مسافه كده صغيره عشان يبدا يغلي فيه. وبعدين نحطه بقى في الفرن، ومشغله الشوايه ومشغله الفرن. اول ما هيبدا ينشف معايا، الوش بتاعه بدا يحمر كده، وبدا السوائل اللي فيه تنشف، بطفي بقى الشوايه اللي فوق. وبعد كده بطفي وبسيب تحت والع، بس بهديه شويه وبسيبه بقى يستوي كده. البطاطس شايفين بقى اخدت اللون، طلعت ما شاء الله، هي نشفت طبعا وطلعت مستويه وزي الفل. لو انتوا عايزين فيها سوائل وسيبوها يبقى فيها سوائل اكتر من كده. وادي بقى طاجن الرز اللي معايا. بصوا بقى استوى معايا وبقى جميل. وعايزه اقول لكم حاجه كمان، ان انتوا ممكن لو حسيت ان هو لسه عايز يستوي شويه، ممكن نزود شويه ميه سخنين، وبعد كده ممكن نغطيه، يعني غطوه بقى بغطا حله كده او اي حاجه من اللي هي بتدخل الفرن، وسيبوه يستوي. هيستوي على النار هاديه يبقى زي الفل. بصوا بقى ما شاء الله طالع مفرفر وجميل وزي العسل. وفي ناس برضو بتحب تحط سمنه في المرحله دي، يعني قبل ما يطفوا عليه النار، وبعد ما يبقى بالشكل ده نشف، بيحطوا عليه معلقه سمنه عشان يطلع مفرفر اكتر من كده. بس هو كده حلو جدا زي ما انتم شايفينه. هنبتدي بقى ان احنا نقدمه مع البطاطس، طعمها حلو جدا، ومش هقدر اوصف لكم طبعا ريحتها عامله ازاي. ومش محتاجين اكتر من شويه سلطه جنبيهم. انا على فكره، انا كنت وانا بعمل الاكل ما كانش فيه سلطه، فجاء ابني بقى الصغير بيقول لي يا سلام يا ماما لو فيها جنبها شويه سلطه. قلت له والله من عينيا. قمت عملت السلطه واحنا بناكل. بس كان طعمها حلو بجد يعني. ان شاء الله جربوها هتعجبكم. وما تنسوش بقى تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس، وما ننساش بقى نضغط اعجاب كده للفيديو، ونشارك الفيديو مع بعض. وعايزه اقول لكم حاجه كمان، ممكن نشيل اللحمه المفرومه دي خالص من الوصفه، يعني وعايزينها اقتصاديه خالص، عادي حمروا البصل بس والثوم، وحطوا عليه الصلصه، وحطوه في الفرن على البطاطس، هيبقى طعمها برضو خطير بجد وطعمها حلو جدا. بصوا بقى البطاطس وجمالها، ما شاء الله هتعجبكم، ان شاء الله هتعجبكم جدا. جربوها قولوا لي رايكم، متنسوش بقى تدعوا لي دعوه حلوه. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.